الناس نزله قرب سين النوايا وسودان القلوب يوقع الرجال في كلمة ما هي بله لا بريد بحسد ما تبردها الهبوب في فواد حل في جوفها الهم كله الديار وسعه والمرجله في كل صوب من يجاور منزله يرخي الناس نزله والهروج العوج ما حد عليها بمغصوب وان عرفت الحق لو يزعل المجلس قله ما قالطنا في مجالس مفتشت العيوب لا لنا معراعي المنطقة الواطي صله لو لبس له للتسمي بفعل الغير ثوب في مكان يرفع الرجل من طيبتها له لا بريد بحسد ما تبردها الهبوب في فواد حل في جوفها الهم كله الديار وسعه والمرجله في كل صوب من يجاور منزله يرخي الناس نزله كم خليفة قوم تورد مكانتها الهيوب من غاشي من لا لقى ولا عض وقتله عند وجهه لو يابى الطيبة تنسد الدروب فوق عرش مثل ما يحمل الميت حمله بس والف يقطع البيد بحصان هذوب واللقى الفرصة على غايب الناس اختله لا بريد بحسد ما تبردها الهبوب في فواد حل في جوفها الهم كله الديار وسعه والمرجله في كل صوب من يجاور منزله يرخي الناس نزله ونحصل الشيء من مدحنا ما كن كذوب في مكان المشاخة رز عمره وعدله ينحدر من موقعه يوم تنصاه الوجوب يلحق الشره هلا الطيب ما قط فعله صاحب ما هو بفي ساعة الضيق محسوب لا عرفت اقصاه من موقع الصحب الشله لا بريد بحسد ما تبردها الهبوب في فواد حل في جوفها الهم كله الديار وسعه والمرجله في كل صوب من يجاور منزله يرخي الناس نزله والهروج العوج ما حد عليها بمغصوب وان عرفت الحق لو يزعل المجلس قله ما قالطنا في مجالس مفتشت العيوب لا لنا معراعي المنطقة الواطي صله لو لبس له للتسمي بفعل الغير ثوب في مكان يرفع الرجل من طيبتها له لا بريد بحسد ما تبردها الهبوب في فواد حل في جوفها الهم كله الديار وسعه والمرجله في كل صوب من يجاور منزله يرخي الناس نزله كم خليفة قوم تورد مكانتها الهيوب من غاشي من لا لقى ولا عض وقتله عند وجهه لو يابى الطيب تنسد الدروب فوق
يشم مثل ما يحمل الميت حمله، بس والف يقطع البيد بحصان هذوب، واللقى الفرصة على غايب الناس اختله. لا بيت بحسد ما تفردها الهبوب، في فواد حل في جوفها الهم وكله. الديار وسعي والمرجله في كل صوب، من يجاور منزله يخي الناس انزله. ونحصل الشي من مدحنا ما كن كذوب، في مكان المشاخة رز عمره وعدله. ينحدر من موقعه يوم تنصاه الوجوب، يلحق الشره